وصلتي. شنو جزاهم يا جد؟ قال إذا كان يوم القيامة أخذت بأعضادهم وأدخلتهم إلى الجنة. كافيكم هذا. عندنا الليلة أحوالها ما تخلص، قرأنا كم مجلس يخلص أحوالها. يعني الأحاديث اللي هالليلة كنت تنقرأ هي نصها يريد لها وقت هواي، فإذا كان نعم يتعلق بها كلام وحاشية وأشياء اللي يتفضل بها المولى هم بعد أكثر كافي. إذا تسألني أو أسألك ترى الجواب هم عندك والجواب هم عندي، لأن أنت أنا وأنا أنت، الذي عندي عندك من ولاء من حب من قراية، لكن جنابك عرفت مستمع وأنا خادمك، أتقدم بهالخدمة وأرجو بخدمتكم أتقدم الإمامي أقول له سيدي أنا خدمت زوارك ومحبيك، بلكت بحجتكم أوصل، وإلا أنا أقول خادم الحسين، خادم الحسين جبرائيل اللي يقول من مثلي وأنا هززت مهد الحسين. العلماء المجتهدين يتمنون الخدمة، أنا سلابات شنو أنا؟ مبارك رحم الله والديك بحجتك وأمثالك، واحد يتحجج بالآخر. حسين عظيم. أتصور يمكن ذاك الزاير ذاك الشايب ذاك اليوم واحد طلب مني هم دورته لقيته، كنت بحضرة العباس عليه السلام. أتصور ذاك الشايب قال لي، يقول لي هالليلة هم تجي الزهرة للحسين؟ قلت له إذا قضية شهادة ليلة باكر شنو مقصودك؟ قال لي أبي ترى إحنا محتاجين، أنت قلت لي بالعباس إيه هذا هو. قال لي إحنا ترى مستعدين مثل الزناد، بس تجدح ترى إحنا نشب نار بعد. يعني يريد أذكر سيدتي الزهرة. كلامي بويا يوم قتله وسنة الذي انقتل الإمام ليلة 11 جت، إن شاء الله باكر نقرأ هنا، لكن هالسنين هم تجي ويا المواكب هي أولهم. وين تروح تطوف على قبورهم؟ تريد ابن فايز اقرا لك منه؟ بسم الله. تمشي وتطوف حول قبور الحسين واهل بيته، تصيح حزني عليكم حزني عليكم يا ذبايح شهر عاشر. حزني عليكم عليكم يا ذبايح.